ماذا ينفع الإنسان المثقف إن لم يكن ملتزما بقضايا أمته ووطنه وفي مقدمتها الصراع مع الكيان الصهيوني؟ إسرائيل انتهكت كل فقرة من قواعد القانون الدولي الإنساني. الأمم المتحدة لم تطبق أي قرار صادر بشأن النزاع العربي الإسرائيلي. ازدواجية المعايير بدأت تأكل من منظومة القيم الأمريكية. طلاب الجامعة اللبنانية بالسبعينات كانوا راح يغيروا النظام السياسي. قمع الطلاب ليس بالمسألة السهلة. أنا آسف أنه طلاب الجامعة اللبنانية ما هم بواجباتهم تجاه لبنان وفلسطين. وعلى اللبنانيين أن يدركوا أولا أن الخطر الصهيوني على لبنان هو نفس الخطر الصهيوني على فلسطين، هو خطر وجودي. كان في عندنا كتاب اسمه التربية المدنية لغوه. وقت اللي اجى كميل حبيب عميد كلية الحقوق كنت بعلم الماستر M2 بالفرع الأول، أعادت تدريس مادة القضية الفلسطينية بالماستر 2. ال 1701 حتى يطبق بده يكون عندك قوة تطبقه وتحميه. إسرائيل تريد أن تفرض سلمها المسلح. لا يمكن أن يكون هناك سلام مع إسرائيل. عميد، اهلا وسهلا فيك. وشو الوضع؟ ونحن بنتشرف انه انت استقبلتنا اليوم. شكرا، الشرف لإلي يا أستاذ بالك. أول مرة بتصير مقابلة عندي بالبيت. بقدمي لشو الوضع، وأهلا وسهلا فيكم وشو بدي أقول لك، البيت بيتك ونحن مستعدين للإجابة عن كل التساؤلات اللي بتطرحها حضرتك. عميد، حضرتك كنت عميد كلية الحقوق والعلوم السياسية والإدارية لمدة 10 سنين. نعم. يعني حضرتك خرجت جيل حقوقي بحاله. صحيح. وحضرتك كمان حسب ما كنت عم بدراستي وبحثي للحلقة، حضرتك عمرك من عمر كلية الحقوق. صحيح. الله يطول عمرك. هي صدر مرسومة سنة 1959 وأنا تقاعدت بال 2023، يعني من سنة تقريبا. من سنة من سنة تقريبا. تقريبا. وعبرنا من عمر كلية الحقوق. صحيح. عميد، هلا انا يعني ما شاء الله، يعني شو بدي اقول، يعني من اكبر السيفيات اللي شفتهم بحياتي، خصوصي بنقاشنا موضوعنا اللي عم نحكي فيه، اللي هو القانون الدولي. حضرتك استاذ القانون الدولي بالجامعة اللبنانية. نعم. حضرتك اللي علمت الاجيال الحقوقية اللي صاروا بعدين استلموا مناصب، صاروا بمحاكم، علمتهم شو هو القانون الدولي. ومن بعد 7 اكتوبر في تويت شهير كتير لإلك عم تعتذر من هول التلاميذ. برم العالم. كيف برم العالم؟ فايرل، عمل فايرل. وكيف انه القانون الدولي اللي كنت شديد معهم بتدريسه مم. بالوضع الحالي طلع مسميه ما له قيمه، يمكن صار سلطه للقوه. شوف التويت اللي انحط بإتقان، يعني كل كلمة انكتبت فيه كتبت بإتقان. أنا بالتويت حاولت أظهر خيبة أمل تجاه عدم تطبيق القانون من قبل الدول الكبرى المسؤولة أولا عن حفظ الأمن والسلم الدولي. وبالتالي شو قلت أنا بالتويت؟ لا تأخذوني، يعني بعتذر منك إني كنت متشدد في تدريس هذه المقررات، القانون الدولي والقانون الدولي الإنساني، ولكن أمام الصمت العالمي المريب تجاه المجازر التي يقترفها الكيان الصهيوني بحق شعبنا الفلسطيني، يعني لم يعد هناك حاجة لتدريس هذه المقررات. هذا التويت ما كان ضد القانون الدولي، نحن مع القانون الدولي، كان لحث الدول الكبرى على تطبيقه. في يعني هل تدري ان الامم المتحده لم تطبق اي قرار صادر بشان النزاع العربي الاسرائيلي بسبب تعنت ورفض اسرائيل، وبسبب ايضا الفيتو الامريكي الذي يعرقل اي قرار دولي ضد هذا الكيان المصطنع. وبالتالي القانون الدولي هو بيحدد ويفصل بين الحق والباطل، ولكن كمان هو مرتبط بالتوازنات الدولية وبالنظام العالمي. النظام العالمي اللي هو بطبيعته فوضوي، وبالتالي نحن هلأ عايشين باللا توازن العالمي. يعني ما في شيء اسمه وورلد اوردر اليوم، لأنه الدولة اللي كانت تعتبر نفسها القطب الوحيد المهيمن على العالم
اللي هي الولايات المتحدة الأمريكية منذ انهيار الاتحاد السوفيتي عام 1991 وحتى 2008 لم تعد هي القوة المهيمنة الوحيدة في العالم، مع صعود وبروز قوتان عظميان هي روسيا روسيا والصين. الاتحادية وجمهورية الصين الشعبية. هذا لا يعني أننا اليوم نعيش في نظام متعدد القطبية، ولكن هذا النظام يتبلور ويعتمد على الصعود الصيني وبروز روسيا كقوة فاعلة على المسرح الدولي. ولكن يعني أنا في رأيي أنه حتى روسيا والصين تثبتان أنهم قوى عظمى، عليهما أن يتعاملوا مع القضايا الدولية بطريقة أخرى. ما فيك تمسك يعني قفاز ناعم وتتعامل مع إسرائيل. او تاخذ يعني الحياد. بس نحن بنشكر الصين وروسيا لموقفهما في مجلس الأمن وتأييدهما لإقامة دولة فلسطينية. تعرف نحن العرب أحلامنا صغرت مع الزمن، كنا نقول بدنا نحرر فلسطين من النهر للبحر، بدنا نوحد الأمة وما إلى ذلك. ولكن لأنه أحلامنا صغرت ولأنه الإنسان العربي تم قهره بالقمع والاضطهاد وما إلى ذلك، أحلام إلى حد ما صغرت، إلى أن جاء طوفان الأقصى وبعث أمل جديد في يعني حياة هذه الأمة إلى حد كبير. وهلا أنا يعني بنطر الأسئلة من حضرتك لا لا بهذا نحن الخصوص. حنحكي بكل نقطة من النقاط اللي ذكرتها حضرتك بالتفصيل. بس بالأول بما إنه رحنا مبلشين الحلقة، بدي إياك أنت حضرتك تعرفنا عن مسيرتك المهنية. يعني الناس يمكن كل تلميذ جامعة لبنانية بيعرف مين هو البروفيسور كمال حبيب. حضرتك قد إيه كنت قريب من التلاميذ، من الطلاب، حتى من الأساتذة. الكل بيشكر فيك. حتى يعني كنت عم بحكي أنا وياك قبل ما نبلش الحلقة قد إيه في ناس شكروا لي فيك، محامين وقضاة، إنه قد إيه حضرتك نفسيا ومهنيا خلوق. شكرا على الإطراء. يعني في اشياء بتجي بالدي ان ايه بالدم، وفي اشياء بتكتسبها من خلال حياتك العملية. بتعرف او انت حضرتك ما بتعرف اني انا ربيت وتعلمت بكندا، اللي بشكرها كل صبح ومساء انها وفرت لي التعليم وعملت يعني انجزت كل الشهادات الجامعية من إجازة وماجستير ودكتوراه في كندا، وعلمت بالجامعات الكندية. اتعلمت من أستاذي المشرف، كان يقول لي أنت عليك تطبق القانون ولكن بوجه إنساني، لأنه التقرب من الطلاب بحملهم مسؤولية يجتهدوا. التقرب من الأساتذة بتصير تعرف شو معاناة الأستاذ وشو القضايا اللي بتهمه للأستاذ وفيك شو فيك تستفيد منه بالكلية. بقى أنا يعني سنة ال94 جيت على لبنان، وأنا من مواليد بلدة منيارة العريقة في التعليم والعلم، اللي تأسست فيها أول مدرسة مسكوبية سنة 1886. يعني ستي الله يرحمها كانت تعرف تقرا فرنسي، لأنه الروس ما اجوا علموا اللغة الروسية، اجوا علموا اللغة العربية واللغة الفرنسية واللغة الإنجليزية. آه بعدين تأسست المدرسة الرسمية عام 1924، ومن يارا صدرت معلمين إلى كل لبنان. يعني في معلمين علموا بإيطاليا، علموا بجنوب، لأنه كان المعلم مجبور يعلم سنتين خارج بلدته قبل ما يرجع على منطقته. كيف في قانون وكيف في تنظيم وكيف في دولة. للأسف يعني ما بتجوز المقارنة. أنا بال94 بلشت بالفرع الثالث بطرابلس، كان إني بعتز كلية الحقوق. بكلية الحقوق. بلشت بالتدريس، بعدين صرنا ننتقل على بيروت. بال 2005 تم تعييني تكليفي عميد كلية العلوم الاقتصادية وإدارة الأعمال، ومارست المهمة حتى عام 2013 عندما تم تكليفي بعمادة الحقوق، بعمادة كلية الحقوق. ثم بال 2014 تم تعييني بمرسوم عميد لكلية الحقوق. عندنا مؤلفات عديدة باللغتين العربية والإنجليزية تتناول العلاقات الدولية، القضية الفلسطينية، المسألة اللبنانية، وشاركت بمؤتمرات وعندنا أبحاث وما إلى ذلك. وأنا عضو اتحاد الكتاب اللبنانيين وعضو الجمعية العربية للعلوم السياسية. والتاريخ بيحكم إذا أنا
أديت المهمة من أجل لبنان والجامعة، وأيضا من سنة 2000 بدأت التدريس في كلية القيادة والأركان، ثم انتقلت إلى المدرسة الحربية. بال 2011 أصدرنا مرسوم حولناه لكلية حربية وعملنا مناهج جديدة، وثم أيضا أسسنا ماستر الدراسات الاستراتيجية في مركز البحوث بالجيش، وكمان أنشأنا ماستر العلوم العسكرية وعندي طلاب منتشرين بكل لبنان. يعني أنا بعتز إنه من الناقورة العريضة، من من الناقورة العبودية. للعبودية أو للعريضة، الحمد لله في عنا أصدقاء وأهل وأحباء. بمجال التخصص عميد، حضرتك كنت غير انك كنت العميد كلية الحقوق، كانت المواد اللي هي تدرسها انت حضرتك هي القانون الدولي نعم، والقانون الدولي الإنساني. نعم صحيح. شو الوضع مع القانون الدولي الإنساني بظل الظرف الحالي؟ القانون الدولي الإنساني فيه شغلتين مهمين جدا، إنه هو بيحكي عن التوازن والتمايز. يعني بده يكون في توازن باستعمال السلاح، ما تستعمل سلاح مفرط والفوسفور الأبيض. الابيض وتحرق الاخضر واليابس. من جهه تاني في التمايز، يعني تمييز المدنيين عن العسكريين. بقى هذا القانون ضربت فيه اسرائيل عرض الحائط. هي اسرائيل انتهكت كل فقره من قواعد القانون الدولي الانساني، وهي مداني في هذا المجال. وربما ناطرين هلا المحكمة الجنائية الدولية انها تستدعي بعض المسؤولين الصهاينة وتحاكمهم ب لا. ال- المشكلة انه اسرائيل لن تذعن، ومنها فرقة مع القانون الدولي. هي تعتبر دولة فوق القانون. هي تعتبر نفسها فوق القانون، والولايات المتحدة الأمريكية المساهم الأكبر في دعم هذا الكيان تعتبر انه اي قانون يصدر في الولايات المتحدة الأمريكية هو اسمى من القانون الدولي. لكن حتى بتعتبره مرجع. مثلا خذ على سبيل المثال قانون قيصر الذي أصدره الرئيس الأسبق ترامب لمحاصرة سوريا. أي دولة فيها بالعالم فيها تقرأ هذا القانون أو تتعاطى مع سوريا بشكل منافي لهذا القانون. ممنوع. الولايات المتحدة الأمريكية بتعتبر أي قانون تصدره هو أسمى ومتقدم على القانون الدولي. انتبهت كيف؟ ودول العالم تذعن، يعني أكثر دول العالم فقيرة، وهي دولة يعني لم يسبق في التاريخ أنه في دولة بهذا الحجم من القوة والعلم والتكنولوجيا والاقتصاد، دولة عظمى بكل معنى الكلمة. طيب بين النصوص والتنفيذ، يعني اليوم نعرف نحن كلياتنا السلطة الأمريكية قديش هي حاكمة فعلية حاليا عربيا، رغم الاختلاف اللي صار في الأوضاع الحالية. بس في عنا نصوص عم تطبق ضمن القانون الدولي بمحلات وما عم تطبق بمحلات تانية. هذه ازدواجية المعايير. تنحكي لك عن ازدواجية المعايير. بحرب أوكرانيا المجتمع الغربي أدان روسيا إنما تقتل مدنيين وما إلى ذلك، ولم تدين إسرائيل بنفس المعنى. بالأمر الثاني ازدواجية المعايير، إنه الولايات المتحدة الأمريكية مثلا بتقول إنه بدنا نطبق القانون الدولي الإنساني بأوكرانيا بس ما فيها تطبقه على غزة. بدنا نفرض عقوبات على روسيا بس ما بنفرض عقوبات على إسرائيل مثلا. ازدواجية المعايير بالنسبة لحقوق حق تقرير المصير للشعب الفلسطيني. ولا مرة الولايات المتحدة الأمريكية قبلت تعترف بقيام دولة فلسطينية. بيعلن بلينكن انه محل الدولتين. بينطرح الموضوع على مجلس الامن، تستعمل امريكا حق فيتو. الفيتو. هذا امبارح بالامس القريب يعني. وبالتالي ازدواجية المعايير بدأت تأكل
من منظومة القيم الأمريكية. السيدة أمين الإيرانية اللي قام الغرب وما قعد مشان حقوقها، ويمكن تكون ما يعني نحن مع حقوق المرأة أينما كانت يعني. طيب أين حقوق الطلاب في جامعة كولومبيا؟ ما يستعمل معنا البوليس الأمريكي أعتى أنواع ال ال قمع. القمع، وحدا ما يسأل. لا بل رئيس مجلس النواب الأمريكي إجا على جامعة كولومبيا وطلب من الإدارة أنها تفصل الطلاب، وفصلوا أحد الطالبات اللبنانيات رسامني لأنها مؤيدة للقضية الفلسطينية. فإذا ازدواجية المعايير موجودة، ولكن شوف هلا بدك الخلاصة النهائية. الشكوى لغير الله مذلة، وهذا الشكوى لمجلس الأمن وطلع ونزل. بدنا نحكي عنه نوز. القوة هي الكلمة الفصل في إثبات الحق القومي. مينك قوي؟ إذا ما فيك تقعد على طاولة المفاوضات بتصير على المانيو، بياكلوك. وبالتالي لا تستجدي أي أمر بخصوص حقوقك من أي دولة في العالم. عليك أنت أن تكون قويا، وحتى نصبح أقوياء في طريق طويل، طريق طويل جدا. يعني أنت محمد المغوط الله يرحمه ما كان يقول يعني كيف بدك مسرحيات دولاد دحام، كيف بدك تقاتل العدو وانت عم تشحد والفقر اكلك وما في دولة مواطنة وما إلى ذلك. طريق طويل حتى نبني قوتنا الذاتية ونصبح يعني قادرين على مقارعة العدو الصهيوني وطرده من هذه البلاد. طريق طويل وشاق ولا يسلم عليها إلا أبناء الحياة. طيب بالحديث عن الحوكمة القانونية، حضرتك يعني هلا عم ترجع وتأكد انه انت مع القانون الدولي وما بنطلع عن القانون، نعم. واحنا يعني بنأكد التزامنا بهالقوانين. طيب الحوكمة القانونية العالمية كيف بدها تتم بظل انه مجلس الامن اخذ قرار بوقف اطلاق النار من بالامس القريب كمان، وما صوتت امريكا ضده؟ القرار مجلس الأمن 27/22 اللي أصدره مجلس الأمن بخصوص وقف إطلاق النار خلال شهر رمضان المبارك. صحيح. طيب ما شو صار؟ شفنا هذا الشيء. بس ما صار شيء. ما طيب صار شيء. كيف بيكون هذا تعرف القرار ليش؟ ملزم؟ لأنه هو عمل انتخابات البرايمري المبدئية بميشيغان، والديمقراطيين العرب المؤيدين لبايدن أو افتراضا بايدن امتنعوا عن التصويت، وبالتالي اهتز وضعه الانتخابي بميشيغان. طريقة من طرق المحاباة للمجتمع العربي للجاليات العربية في أمريكا وخاصة في ميشيغان أصدروا هذا القرار. يعني أنا سميته على تويتر أو على منصة إكس، سميته رفع عتب. هذا قرار رفع عتب بقى له طعمه، لأنه إذا القانون وجد لحماية الضعيف، يعني القوي، والقوي لا يطبقه، فإذا أنت في حالة يعني في حالة بدك تأمنع نفسك إنه الصراع مستمر وبأشكال متعددة. عميد بس في اتفاقيات جنيف، في عنا اتفاقيات روما بالنسبة لجرائم الحرب واستهداف الصحفيين. طيب كل هالاتفاقيات اللي لبنان والدول الماضية عليها كلها راحت هباء منثورة؟ عندما يأتي الأمر إلى إسرائيل لا وجود للقانون الدولي ولا للقانون الدولي الإنساني ولا لقرارات مجلس الأمن. هذه الإسرائيل اللي بتعتبر نفسها فوق القانون وبتعتبرنا نحن جويم، يعني الآخرين، أو كائنات خارجة من ذرائب الحيوانات، هكذا بيسمونها. عندما يتعلق الأمر بإسرائيل بتصير الحكاية والسردية أخرى. ما في قانون دولي ولا يطبق القانون الدولي، وحكينا عن ازدواجية المعايير وعملنا مقارنة بسيطة بين أوكرانيا وفلسطين وما تقوم به الكيان الصهيوني. طيب طب هذا بالنسبة للحوكمة العالمية. طيب بالحوكمة المحلية، يعني نحن كدولة عم تتعرض للقصف، عم يموتوا عنا شهداء، ما فينا نعمل شيء؟ مجلس النواب يعني
بدي اسال انا على هالموضوع انه شو دور مجلس النواب؟ يعني نحن عم نشوف بالديمقراطيه، بالدول الديمقراطيه بيجي مجلس النواب بيقترح شوف، قانون بيمشوا فيه هناك عدة أسباب. أنت بتحكي عن الدولة. عن الدوله. وين؟ بلبنان. أنا ماني شعرهم في دولة. أنا ماني شعرهم في دولة. بغياب رئيس الجمهورية وحكومة تصريف أعمال ومجلس نواب غير قادر حتى على الاشتباع والتشريع، أنت ما عندك دولة. أنت عندك دولة بتشكر الله عنا أجهزة أمنية ما تكافح الإرهابيين وما تحافظ على الأمن على قدر المستطاع. ويعني شكر كبير للجيش اللبناني وللأجهزة الأمنية المتقوم اللي بهذا عم يعملوا اللي الواجب. بيقدروا عليه. هذا الواجب الوطني رغم الإشحاف بحقهم من قبل الدولة وغير الدولة. لكن هذا البلد اللي هو ضمان الفكر الحر اللي اسمه لبنان، هذا بلد الإشعاع والنور، هذا بلد المبادرة الفردية والعجقة الثقافية والمسرحية والفن والموسيقى وما إلى ذلك. هذا البلد مستهدف من قبل الصهيونية، ما هو من اليوم، من زمان. بس الناس ما بتقرا. يعني اللي بيقرا بن غوريون وساسون وشارات وبوشيديان ومشاريعا بالنسبة للبنان يدرك أن هناك خطر صهيوني وجودي على لبنان. وهن بيحكوا هذا الشيء علنا. منها قصة مي، قصة مي وأرض. تتسيطر على المي بدك تسيطر على الأرض، وتتسيطر على الأرض بدك تقضي على هذا البلد المتنوع الجميل الحلو. هذا البلد مستهدف من قبل الصهاينة. ومن يقرأ مذكرات بن غوريون وساسون وشارات وبوشي ديان يدرك تماما أنه في مشروع صهيوني لتفكيك لبنان وتدميره والسيطرة على مياهه، وبالتالي علينا السيطرة على الأرض وتفكيك هذا النظام وإنهاء وجود لبنان كدولة. هذا البلد المتنوع بطوائفه اللي هي مصدر غنى، مع أنه الطائفية هي نقمة وأسباب كوارث وحروب أهلية في هذا البلد. ب 17 تشرين بلشت ما يسمى بين هلالين الثورة. بس الغضب الراقي كان مشع من مدينة طرابلس، حيث التقت كل أطياف الشمال من أجل التغيير. لأنه الفقراء شو بدن دولة يكون عندها شوية حنان. طلعت دولتنا أنا بعرفها بلا عقل، بس إنه اكتشفتها بالأزمة الاقتصادية اللي صارت والانهيار المالي وسرقة أموال المودعين إنها بلا قلب. يعني الدولة إذا بتكون حنونة على أولادها منها دولة حرامية. لذلك يا سيدي بدي أقول لك شغلة، الأحزاب الطائفية والمذهبية لا تبني بلد ولا تبني دولة. هذه الأحزاب الطائفية التي تدعي تمثيل الطوائف، هذه الأحزاب هم حراس قبر لبنان، ولا تستجدي قيامة لبنان من قبل حراس قبره. عرفت كيف؟ وعلينا نصلي نحن اليوم بالجمعة العظيمة حسب الطقس الأرثوذكسي، وإن شاء الله القيامة المجيدة بتكون قيامة للوطن باستقرار، باستقلال، بدولة عادلة، أكثر عدالة وأكثر إنسانية. هذا المطلوب. طيب بالنسبة للمطلوب كمان عميد، يعني نحن معلش لو بدي ارجع كمان ارجع على دور الحكومة والمجلس، انه نحن موجودين. يعني نحن كلياتنا ما بس يعني الكوكب مجتمع على الفساد الموجود بالداخل وعلى هشاشة السياسيين، وعلى يعني بتحكي مع الخليجي بيقول لك انه روح شوف لي سرقوكم، بتحكي مع الاوروبي بيقول لك ما انت عندك فساد. طيب هذا الشيء متعارف عليه، بس اليوم نحن بحرب. شو هي الادوار القانونية اللي يجب على هيدي الجهة تقوم فيها وهي الجهة تقوم فيها؟ ولما اقول هي الجهة يعني اولا عم بحكي على المجلس النيابي. هل هو لازم يكون عم يقر، يعني هن عم يجتمعوا عم يقروا احيانا قوانين تحت ذريعة معجل مكرر، ظروف الى اخره؟ ما في ولا قانون ب6 شهور، وفي ولا قانون مشروع طرح من نائب لايقاف الحرب او للعمل على هذا الموضوع. إيقاف الحرب بجدوب، مش ايقاف الحرب من جدود، لمساندة اهل الجنوب كمان.
ونحن يعني بحرب. يعني الحكومة اللبنانية أقرّت بعض أخذت بعض القرارات بمساعدة أهل جنوب وغيره. قرارات للإغاثة ما للدفاع. للإغاثة مش للدفاع. الدفاع يحتاج إلى استراتيجية دفاع وطني. هذا اللي بدنا نحكي فيه. شوف، الأولويات عند أي رئيس للجمهورية بده يجي ينتخب هي ما يلي: اللامركزية الإدارية والمالية الموسعة، 1. 2. قانون انتخابات عصري على أساس النسبية والدوائر الكبرى، لأنه اليوم النائب بيمثل زيروم بضيعته، ب70 صوت و200 صوت بيعمل لي النائب. 3. استراتيجية دفاع وطني. 4. استقلالية القضاء. قانون عصري للإعلام. ويعني هيدي الأولويات مطلوبة من أي رئيس للجمهورية سوف ينتخب. يعني في الطريق إلى بناء دولة لازم نعمل هيدي الأشياء. اللامركزية الإدارية بتقطع الطريق على ما يتفوهوا بالفيدرالية والتقسيم. القضاء نزيه ومستقل بيقطع الطريق على السياسيين الفاسدين. قانون انتخابات عصري بأرجيك طبقة سياسية جديدة من الشباب والصبايا المثقفين والمتعلمين، وما بيبقى الانتخاب حكر على بعض الإقطاع الجديد، لأنه الإقطاع القديم كان أرحم من الإقطاع هذا. هذا الإقطاع الجديد الإقطاع المالي والفساد المالي الموجود يعني مذهل ومذل للشعب اللبناني. بقى استراتيجية الدفاع الوطني في عندها اشياء بدك تاخدها بعين الاعتبار لبناء استراتيجية دفاع وطني. شو إليتا؟ يعني شو يعني نبسط الأمور، إنه في عنا قوات مسلحة بالجنوب بغض النظر عن هي لمين تنتمي، وعنا الجيش اللبناني. بالحرب الحالية الجيش اللبناني ما هو عم بيكون عم بيحارب القوات المسلحة الموجودة بمختلف أشكالها. طيب، كل الدولة وحتى هاي القوات المسلحة بتقول إنه نحن مع استراتيجية دفاعية، نحن مع إنه يكون في لبنان كله جيش واحد عم بيحارب. قرار بس السلم كيف؟ والحرب. بس كيف؟ كيف؟ أول شيء بدك تتعاطى مع سلاح حزب الله ما كأنه سلاح غريب، هذا سلاح لبناني واللي عاملينه اللبنانيين. 2. بدك آه عليك طمأنة ابن الجنوب انه مين بده يدافع عنه، لانه ابن الجنوب عنده تجربه مع هي الدوله اللي تركته لسنين عديده. وما فيك تدمج المقاومه مع الجيش لانه هناك عقيدتين مختلفتين. هون في عقيده جهاديه الى مرجع ديني. مرجع ديني، وهون عندك عقيده ما في وطنيه. دين بالجيش. ما في دين بالجيش، ما في طائفيه بالجيش، لا في دين مؤمنين اكثر العسكر. هلا بدك تخلق مجلس وطني عسكري بيتألف من الأجهزة الأمنية وقائد الجيش ورئيس الجمهورية والوزراء المعنيين، إضافة إلى إضافة إلى، وتخلق مكتب تنسيق بين الجيش والمقاومة. أوكي، بس هو ما عم يصير هلا عم يندت الحديث. هذا الحديث صار بإرسال، يعني اللي كان في إرهابيين بإرسال صار تنسيق بين الجيش والمقاومة. هلا بالوضع الحالي ما في هلا تنسيق. بالوضع الحالي الجيش في حالة يرسى لها، يعني بمعنى أنا بحيي بطولات وبنحني قدام شهداء الجيش اللبناني، بتعرفني عندي تجربة طويلة مع الجيش. أكيد. ولكن يعني اذا بدنا نترك الامر بجنوب للجيش يعني انتحار، لانه ممنوع يكون عنده سلاح قوي، بيعطوه سلاح تيحارب الارهابيين وبالداخل وغيره. ولكن ممنوع عليه سلاح يحارب اسرائيل. انا برايي المقاومه لحد هلا ما استعملت السلاح اللي لازم تستعمله بالحرب وما اظهرته، يعني بدها وقت طويل حتى تظهر هذا السلاح، بكير عليه. ولكن مثل ما بسمع انا انه نحن في حاله قوه وقادرين ندافع عن بلدنا ومنا خايفين من العدو الإسرائيلي. ما هو إذا بدنا نكفي بهيدا الموضوع، سياق ايه. بهيدا الموضوع عندنا القرار 1701 نعم. اللي هو القرار الأول بهيدي الحرب اللي عم تصير حاليا. ما في طيب، دعوات آلي في تطبيقه. دعوتين. نعم. القرار 1701 أقر بال 2006 نعم بعد حرب تموز. صحيح. بس شفنا خروقات من حرب تموز إلى اليوم بالقرار 1701 من الجانب الإسرائيلي، خروقات بأعداد مخيفة.
لهذا الموضوع. طب شو بيضمن يعني هلا كل الجهات السياسيه اليوم بتقول نحن مع القرار 1701 الكل، بس شو اللي بيضمن لنا انه الاسرائيلي يرجع يطبق القرار 1701؟ ليش الإسرائيلي هو اللي طبق القرار 425 ولا المقاومة اللي طبقت القرار وأجبرت إسرائيل على الانسحاب؟ بعدين 1701 عندنا مشكلة مع 1701. أول فقرة بال 1701 بتقول وقف العمليات الحربية، يعني 1701 لا يدعو إلى وقف إطلاق النار، وبالتالي سمحت إسرائيل لنفسها من خلال هذه الفقرة إنها تعربد بسماء لبنان وتخرق السيادة اللبنانية برا وبحرا وجوا واللي بدك إياه. حتى بالحرب السبرانية قديش قتلت ناس يعني بيشتغلوا بالحرب السبرانية ضد إسرائيل، يعني كتير. ما في أي ضمانة، أي ضمانة. مين بده يضمن لك؟ الحركات الفلكلورية اللي بلشت بعد انفجار، بعد تفجير مرفأ بيروت، ويجوا دول العالم وما يبكوا عنا، ما كلها معن خبر انه اسرائيل بدها تفجر. ترامب قال ضرب مرفأ بيروت بصاروخ، اسرائيل اعترفت باول يومين، ولكن تراجعوا بعد ما شافوا الخسائر الكبيره اللي اصابت المدنيين. ما في اي ضمان. ال 1701 حتى يطبق بده يكون عندك قوه تطبق وتحميه بالداخل، تحميه من اسرائيل. حبيب القلب، لا يمكن ان يكون هناك سلام مع اسرائيل. شو بدها بحل؟ من الاخر بتاخدها من الاخر. اسرائيل تريد ان تفرض سلمها المسلح. يعني بعد 2006 وبعد تحرير جدوب بال2000 الحلم الاسرائيلي باقامه اسرائيل من الفرات الى النيل اذا انتهى. اوكي، اسرائيل تسعى الى اقامه اسرائيل العظمى بدل اسرائيل الكبرى. شو يعني اسرائيل العظمى؟ طلع نتنياهو بالخريطه ايه، ورجعهم. تعرف ان قصه المستوطنات بيبدوا مستوطنه كيبوتس وبيبعتوا عسكر، لانه المستوطنين العسكر يدافعوا عنها، بيتقدموا وبيتوسعوا وبيعمروا مستوطنات. هيدي وقفت. هلا شو هني ما يفكروا يعملوا؟ اول شيء تفتيت العالم العربي بالنسبه لمشروع برنارد لويس، تفتيت الدول والكيانات الى ميني ستيتس، يعني دويلات صغيره. دويلات طائفيه وعزبيه صغيره، وشفناها بالربيع العربي قديش انطرح. اسرائيل العظمى تعني خلق استثمارات في العالم العربي. هذا مشروع شيمون بيريز 1996، الشرق الاوسط الجديد. يعني اسرائيل بتكون هي ربة العمل، ونحن العرب بنكون عندها هنود حمر وايد يد عامله رخيصه. عرفت كيف؟ الاستثمارات في العالم العربي تعني ان اسرائيل تريد السيطره على القرار السياسي في العالم العربي. وانا هون معلش بين هلالين، موقف المملكه العربيه السعوديه قد يجني ايجابيات كتير على الوضع الفلسطيني في هذه المرحله، بمعنى انه تربط المملكه العربيه السعوديه التطبيع مع الكيان الصهيوني بالاعتراف باقامه دوله فلسطينيه. وهذا الموضوع منه جديد. هذه مبادره الملك عبد الله بقمه بيروت عام 2002، طرحت الارض مقابل السلام، انه ردوا للارض بنعطيها للسلام واقامه دوله فلسطينيه وعاصمتها القدس الشرقيه. بقى ولكن على المدى الطويل اسرائيل ما راح تخلي حدا. فصلت جنوب السودان عن السودان لحتى تحاصر مصر بالمياه، إلى دور في ليبيا، قضت على المرفأ، دمرت المرفأ، وإلى يد في تدمير المصارف، القطاع المصرفي، وإلى يد في تدمير السياحة بلبنان. تعرف وظيفة لبنان كانت مرفأ ومصرف سياحه. وسياحة، قضت عليها انتهت. دول القطاعات المنتجه يعني. هيدي هيك صارت ب بالصدفة يعني. ما بالسياسي ما في شيء بيصير بالصدفة. كل ما جرى في لبنان خدمة للأطباع الصهيونية. لكن وين الأسف؟ أن هناك أناس لبنانيين من حيث يدرون أو لا يدرون يخدمون المشروع الصهيوني.
سرقة أموال المودعين هي خدمة للمشروع الصهيوني. يعني أنت بتعتقد إنه ثقة المواطن اللبناني بالمصارف قديش بدها تسترجعها؟ بدها سنين ومئات السنين بقى. لذلك نحن عندنا نكتة هون بتضيعها، بنقول اي تي ام تبع ستي كان احسن شيء، اضمن شيء. عرفت شو بقصد يعني الاي تي ام تبع ستي؟ شو انا مبسوط بدي من احكي الحديث؟ بالنسبه للقرار 1701. يعني رحنا كل المعطيات بتقول انه نحن بنهايه المطاف سيعود الى التطبيق. هل سيعود هو ام سيكون هناك قرار تاني؟ وكيف بده يتطبق؟ يعني مثلا بالقرار 1701 اجت قوات اليونيفيل وهي كانت موجوده، رغم انه كانت موجوده بالشقفه تبعنا، ما كانت موجوده باسرائيل. طيب اليوم هلا عم ينحكى بقوات عربيه كمان تكون موجوده كخط تماس. كيف بده يصير هذا الشيء وين خط تباس بجنوب؟ بجنوب وفلسطين؟ لك اسرائيل ما بتقبل اي جيش اخر يكون على ارضها الا الجيش الامريكي. اليونيفيل ريال شارون ابلغ اليونيفيل قبل بثلث ساعه 20 دقيقه انه نحن بدنا نجتاح لبنان، بدنا نغزو لبنان. قامت اليونيفيل حيدت على جنب. يعني وقت اللي سئل ارسكين اللي هو قائد القوات الدوليه يوم بجنوب انه ليش عملتوا هيك؟ قال نحن بس مطلوب منا ندافع عن نفسنا وليس الدفاع عن لبنان، نرد على اطلاق النار. هلا بالنسبه ل 1701 هل تطبق اسرائيل 1701؟ هلا نحن داخلين بمفاوضات عسيره وطويله مع الجانب الاسرائيلي وما يقودها هوكستين، هذا اللي عملنا الترسيم ترسيم البحري البحر. من غير شر. ال 1701 يا خيي بدنا نطبقه، بس بيردوا لنا مزارع شمعة، بيردوا لنا تلال كفر شوبة، بيردوا لنا القرى السبع، وفي 13 نقطة على الحدود. أه؟ فيها إسرائيل ترجع لاتفاقية الهدنة عام 1949 اللي هي ألغتها. ألغتها لأنه رئيس رشيد كرامي الله يرحمه عمل تصريح أنه موقف لبنان هو مساند للقضية الفلسطينية، وما ألغت اتفاقية الهدنة. انتبهت كيف؟ حتى وقت كنا بنوقع اتفاق 17 ايار ب 83 اسرائيل كانت بدها تحفر انفاق لتجر اياها الليطاني لعندها. بقى يعني انا شخصيا اتمسك بالقرارات الدوليه اذا كانت لصالحنا، وهي بكاملها لصالحنا، ولكن الجانب الاخر المعتدي المغتصب الارهابي لا هو اللي يعترف بده بها. يطبق، هو اللي بده يطبق هذه القرارات. هو لا يعترف بها. لا يعترف لكن بها. بدي اقول لك شغله، سواء كنت حضرتك مع اسناد غزه من قبل المقاومه اللبنانيه بجنوب او لم تكن، قصه الاسناد اعطت لبنان فرصه يكون قاعد على طاوله المفاوضات، وهذه المفاوضات سوف تقرر خرائط ووجود دول، وبالتالي هذه فرصه للبنان انه يفاوض لإعادة الأراضي يعني. لاعاده اراضيه ومن منطلق قوه. يعني هذه احدى الايجابيات الكبرى اللي نحن يعني راح نحصل عليها في المستقبل القريب. بدي أحكي عن الجامعة اللبنانية. عم نشوف حراك بالمجتمع الغربي، عم بيقوموا فيه تلاميذ جامعات، كليات يعتبروا من أهم كليات العالم ومن أهم كليات الأمريكية. عم نشوف مظاهرات نعم. عم تتوجه وعم بتندد بإيقاف الحرب، تطالب بإيقاف الحرب، تطالب بإيقاف الحرب إيقاف الإبادة حقيقة. وإيقاف الإبادة الجماعية اللي عم يقوم فيها إسرائيل نعم. بفلسطين وجنوب لبنان. بوقت أنا عندي سؤال أنا سألته للطلاب، أنه ليه نطرنا الطلاب الغربيين ما طلابنا هن يكونوا عم يعملوا هاي الخطوة؟ ما رحنا بلد كمان حريات، ما في شي بيمنع بعتقد بالقوانين الداخلية للجامعات من تظاهرات سلمية. كان على طول عندنا مواقف تضامنية مع الشعب الفلسطيني بكل مسيرة الجامعة. طيب وين حركة الطلابية حاليا؟ ليه ما عم بيكون في حركة للطلاب؟ ليه هلأ لطلعت؟ أولا تحية لطلاب جامعة كولومبيا اللي بلشوا بهذه الانتفاضة ضد الإبادة الجماعية التي تقترفها إسرائيل، وعندها مطلب تاني على الجامعة أن توقف
تعامل مع أي شركة تتعامل مع الكيان الصهيوني خاصة في المجال الحربي. ما هيك؟ وانتشرت هذه الظاهرة تستحق جديرة بالتقدير والاحترام، وهزت الاستابلشمنت أولا بإسرائيل. يعني وقت إن بنيامين نتنياهو بيطلع بيقول إنه هدي معادي للسامية، وبعض قادة هذه الحركة الطلابية في كولومبيا وفي غير كولومبيا، جورج واشنطن، هارفرد وما إلى ذلك، هن قادة يهود، بيرجع بيقول هؤلاء اليهود مهمشون. رئيس مجلس النواب الأمريكي بيزور جامعة كولومبيا وبيطلب من الإدارة الأمريكية، إدارة الجامعة، يعني الضغط على الطلاب وطردا واستعمال العنف معه. وانتشرت هذه الظاهرة في إيطاليا، فرنسا، واليوم بإستراليا. بس بإستراليا في فرق كبير بين الشرطة الإسترالية والشرطة الأمريكية. الشرطة الإسرائيلية ما كان لها وجود كبير ضخم بالحرب، وسمحوا للطلاب يتظاهروا ويعبروا عن رأيهم حتى في ولايات بامريكا كمان كانت عم تسمح للقضية للتظاهر. الفلسطينية. شوف، هذه الانتفاضة الطلابية بأمريكا هي قديمة جدا، لأنه الانتفاضة اللي بلشت سنة 68 ضد حرب فيتنام كانت انتفاضة طلابية، وتبلش التلفزيون يفوت على غرفة الجلوس عند المواطن الأمريكي ويشاهد المجازر التي ترتكب في فيتنام. تظاهر وانتفض حتى أجبر هنري كيسنجر يوما، كان وزير خارجية أمريكا، كان يعني كان أحد قادة الحملة الانتخابية مع ريتشارد نيكسون الرئيس الأمريكي، قال السلام قريب، حتى يمتص النقمة الشعبية ضد حرب فيتنام. بالثمانينيات القرن الماضي أيضا الحركة الطلابية الأمريكية انتفضت ضد النظام التمييز العنصري في أفريقيا الجنوبية، واليوم جاءت القضية الفلسطينية. شوف، نحن سوف نشهد في القريب العاجل على بروز قوة سياسية جديدة ثالثة في الولايات المتحدة الأمريكية، لا جمهورية ولا ديمقراطية، بعيدة عن الجمهوريين والديمقراطيين. لأنه هلأ نحن ما نقول إنه سقوط بايدن من الانتخابات أصبح حتميا، ولكن جاينا أسوأ، يعني جاي ترامب منه أحسن. وصفقة القرن، ولكنه أوضح، يعني ما بيكذب قد ذاك بالنسبة للقضية الفلسطينية، بيقول لك شو بده، بيعبر عن وجه النظام الرأسمالي البشع المتوحش أفضل من بايدن. بقى اتصل فيني أحد الحكماء في هذا البلد، منه مسؤول سياسي مفكر، قال لي كميل شو ناطر ما بتدعي الطلاب إلى الانتفاضة؟ وكتبت شيء على الأكس، ما بعرف إذا بالصدفة أو مرتبطة بها، إنه تاني أيام بلشت المظاهرات. وين؟ بالجامعة الأمريكية في بيروت، بالال اي يو الجامعة الأمريكية اللبنانية، بجامعة المدينة بطرابلس، ما بعرف إذا بجامعة ال اي يو كمان، ولكن أين الجامعة اللبنانية؟ هذا هو سؤالي تحديدا. الندوة الوحيدة اللي أقيمت في الجامعة اللبنانية بشهر تشرين الثاني الماضي، بعد شهر زمان من بدء طوفان الأقصى والحرب الإسرائيلية، أقيمت في كلية الحقوق الفرع الثالث في طرابلس، وأنا شاركت فيها تحت عنوان إشكالية فلسطين بين إشكالية العدالة والقانون الدولي. بقى أين طلاب الجامعة اللبنانية؟ طلاب الجامعة اللبنانية بالسبعينات كانوا راح يغيروا النظام السياسي، ينقلوه من الوضع الطائفي إلى وضع أفضل، إلى أن المنظومة يوما قالت بروح حرب أهلية نسيا تغيير، وهلا لبنان كان متجه نحو اللا طائفية. وهلا لا تخاف، كل شيء في طائفية متجذرة بالبلد ومذهبية عم تسمعها من هون وهنيك، لا تخاف، ما راح يصير حرب أهلية. الحرب الأهلية بتصير وقت القوى الشعبية المناضلة الفقيرة الكادحة بتقوى بشكل انها تقدر تهز اركان هذه المنظومة، ساعتها بيعملوا حرب أهلية. هيدي حفظها للتاريخ. في شيء ضمن النظام الداخلي للجامعة اللبنانية بيمنع الطلاب من التظاهر؟ ما في شيء بيمنع. في شيء ضمن الدستور اللبناني أو القانون اللبناني لا، والوزارة بيمنع من حرية التظاهر؟ التعبير، الإسرائيلي حرية منه عدو التعبير عميد. المقدسة. إسرائيل عدو،
منه ليك عدو علاش. موثّق بالقانون؟ شوف بلشنا حديثنا بتصغير الأحلام، وقت اللي بتجوعوا للأستاذ الجامعي بالجامعة اللبنانية، وقت اللي بتجوعوا بتبهدلوا وبصير معه شو $170. هلا تحسن بالوضع الحالي شوي. وقت الطالب بعود بيقدر يوصل على جامعته بالسيرفيس. صارت الناس تدور على لقمة العيش، ولقمة العيش صارت صعبة، وبالتالي تصغير الأحلام ومحاولة هزيمة الإنسان اللبناني من الداخل. انهزم اللبناني شو ما يفكر اليوم، الشباب جيل الشباب اللبناني شو ما يفكر انه انا باخذ شهادتي، بقدم طلب هجرة، باخذ الفيزا وبسافر، واهلي اكيد مبسوطين لإلي. صاروا الاهل مبسوطين ان اولادهم ما يسافروا، حتى اصبح لبنان يعني ما كانه لبنان بكامله قاعة انتظار في مطار بيروت. هذا شيء محزن، شيء ببكي. يعني وين القيادات الوطنية، وين الوطنية والشعارات القومية وما إلى ذلك، كلها انهارت. في عنا اليوم بلبنان انهيار مريع للقيم والأخلاق. يعني ولذلك أنا بقول ولا حزب من الأحزاب الموجودة بيعبر عن آه بيعبر عن طموحي لأي لبنان أريد. أنا بدي لبنان بلد علماني، فصل الدين عن الدولة، قانون انتخابات عصري على أساس النسبية والدوائر الكبرى، لا مركزية إدارية ومالية موسعة، استقلالية القضاء، استراتيجية دفاع وطني. يعني هذا اللبنان. وإلا دولة أصلا ما في عندنا دولة، ولا مرة كان عندنا دولنا بعهد الرئيس فؤاد الشهاب الله يرحمه، والرئيس كمين نمر شمعون. غير هيك ما شفنا في دولة على بلبنان ولا مرة. يعني انا من خلقتي صغرناها بال 59 من عمر كليه الحقوق، وانا بسمع انه لبنان على منعطف خطير. ولا مره شفته راكب على اوتوستراد، ولا مره. هذا دليل شو؟ دليل انه كل هذا التاريخ لم نحاول بناء دوله، لا بل هدمنا المؤسسات التي انشاها الرئيس شمعون والرئيس فؤاد الشاهين. هدمناها بايدنا. المنظومه هيدي، المنظومه الفاسده المجرمه السراءه هي اللي هدمت الدوله. والطائفي شو بده؟ هذا زعيم الحزب المذهبي شو بده؟ مين فرقه معه؟ شو هالسر انه كلن كان معن خبر انه في انهيار مالي وهربوا اموالا للخارج؟ صدفة. صدفه، كله بالصدفه. بس اللي معتر المغترب اللي احترق دينه بالاغتراب عم يشتغل، وجاب ثروته على لبنان وحطها بالمصرف وراحت، هذا يلعن ابوه. والمتقاعد اللي قعد 20 ولا سنة آه، كمان. كنا نحلم انه بس نتقاعد بدنا نسافر نفتح ونكزر، مشروع، بدي نفتح سافر، مشروع، نفتح مركز أعطي دراسات. ولادي. ايوه، ايه طلعنا بلوشي. طلعونا بلوشي بالأحرى طلعونا بلوشي. طيب، بالنسبة للقوانين في قانون جديد الأربعة صدر عن الكونغرس بالتصويت الأغلبية، اللي هو توسيع مفهوم معاداة السامية. و بمتابعتنا لهذا القانون كان عم ياخد تعريف معاداة السامية بالتعريف الصهيوني. مم. يعني انت ببطل فيك تحكي كلمة على إسرائيل بأمريكا تتعرض للحبس، تتعرض لأنه يصادر ممتلكاتك، ممنوع بعد صدور هذا القانون. فهلا من شوي انا كنا عم نحكي انا وياك انه القوانين الامريكيه تعتبر اسا اعلى من الاتفاقيات الدوليه. هن بيعتبروها هيك. هن بيعتبروها هيك. فكيف بده يكون وضع العالم بعد صدور هيك قانون من مجلس الشيوخ ومضيه من الرئيس؟ بال 2000 بعد 11 ايلول 2001 عملوا قانون اسمه باتريوت. هذا القانون يسمح للبوليس الامريكي باحتجاز اي شخص، باعتقال اي شخص، administrative detention، اعتقال اداري يعني بدون محكمه، اذا اشتبه ان ملامحه شرق اوسطيه. اذا اشتبه. اذا اشتبه يعني حضرتك انت بتروح سلطه هديك، عرفت كيف؟ شكل عندي انا بقى بيعملوا قوانين عديده، منا ينفذ منا ينسى. وهذا القانون بده ينسى، لانه اليوم انت عم تتعرض لمين؟ للطلاب. يعني هن بدهم يمنعوا الطلاب وهالفئه الشابه اللي عبر التواصل الاجتماعي
صارت على تماس مباشر مع الحدث، شافت المجازر الإسرائيلية من دون ما تعتمد على CNN والCBS وSky News. صار عندها منصتها الإعلامية، صارت تعرف إنه المجرم هو إسرائيل والضحية هو الشعب الفلسطيني والشعب اللبناني. هيدي ما فيها توقفها بقى الولايات المتحدة الأمريكية. ويعني وبايدن بعتقد يعني مخربطة معه الأيام كتير، خربط معه كل شيء. وخربط معه كل شيء. فكر إنه يعني إنه إصدار هذه القوانين سيوقف هذه المظاهرات والاحتجاجات ضد إسرائيل. لا، بده يقويها، بده يقويها. وأنا رسامني اللبناني وقت اللي طردوا بنته من جامعة كولومبيا ورغم تفوقها العلمي قال لها بهنيكي يا بنتي، موقفك مع فلسطين أهم من كل الشهادات. هذا موقف وطني كبير، موقف قومي عظيم. شوف، فلسطين اليوم اختزلت كل القيم الإنسانية، الحرية والعدالة وحقوق الإنسان، كله إيجال فلسطين. أنت إذا كنت مع فلسطين أنت مع الحرية والعدالة وحقوق الإنسان. إذا كنت ضد فلسطين ومع إسرائيل أنت ضد هذه القيم. هلا الولايات المتحدة الأمريكية وقت اللي بيضطهدوا الطلاب بيقمعوا الطلاب، هن ما يخسروا قيمة من قيمهم من اللي كانوا سيطلين العالم فيها، حقوق الإنسان وحق التظاهر. ما شفت بأيدوا حق التظاهر بإيران، كنا بنحكي على الازدواجية، ولكن حق التظاهر بأمريكا ممنوع إذا كان الأمر يتعلق بإسرائيل. بقى منظومة القيم الأمريكية اللي نحن كمان بنحترمها، يعني في منظومة جيدة بأمريكا. الفكر النقدي اللي علمته الجامعات للطلاب، لهؤلاء الطلاب، الأمريكي بيعلمك فكر نقدي، ما تسطيح مثل بيفتح الكتاب عنا وبيقرا وخلص علمك. في فكر نقدي. هنيك نحن تعلمنا تربينا بهكذا نظام تعليمي. يعني بقى السؤال اللي بدي اطرحه انا وما يدور بذهني لوقت طويل، هل أمريكا مستعدة للتضحية بكل قيمها من أجل إسرائيل؟ أو هل الولايات المتحدة الأمريكية مستعدة للتضحية بنفسها من أجل إسرائيل؟ فما هي هذه إسرائيل؟ علينا إعادة دراسة يعني هذا الإسرائيلي، علينا دراسة كيف يفكر، شو منين إجا موضوع التفوق عنده، كيف قدر يسيطر على أجهزة الإعلام والمصارف والمحاكم والنظام العدلي بالدول الغربية. هن مسيطرين على كل هالشيء هذا. كيف قدروا يوصلوا يعني حتى بالسوربون ما يعتقلوا الطلاب. وشعارات الثورة الفرنسية، العدالة والإخاء والأخوة، وينها؟ يعني قمع الطلاب ليس بالمسألة السهلة، وبالتالي مثل المي ما فيك تخنقها، بتطلع من الحيط، بيجي تطلع من الحيط. وهذه المظاهرات لا يمكن قمعها. لكن فلسطين أصبحت على أجندة العدالة الدولية، وبدل الأمم جمعية في قرارات فرديه من الدول يعني جمعية عم الأمم تاخد. المتحدة لازم نعمل شيء اسمه جمعية الشعوب المتحدة. الشعوب المتحدة أضبط من الدول بكتير، ويكون عندنا مجلس أمن كمان. يعني ما في شيء بيمنع. انت عم تقترح هذا الشيء يعني. بنقترح هالشيء هذا. جمعية الشعوب الدولية أو العالمية أفضل من جمعية الأمم المتحدة يعني بكتير. لأنه جمعية الأمم المتحدة من هي؟ يعني هي جمعية الأمم المنتصرة في الحرب العالمية الثانية ولم تزل. وهلا أمريكا يعني مسيطرة وبتستعمل حق النقد الفيتو، وما في حدا ما في حدا يمنعه. هذا حق مكتسب عندها، ولكن ربطته ارتبط بازدواجية المعايير. اذا بدنا نحكي عن عرف عدوك، انه نحن بحاجه نكون عم نعرف هذا الفكر الصهيوني عشو قائم، كيف بيفكر. يعني هذا العدو اللي هو بالجنوب ونحن اكثر دوله قريبه على هذا العدو، ما بنشوف فيه تدريس بمواد غير اللي حضرتك كان يعني بتذكر كنت تدرسه بالجامعة،
كيف بدنا نتعامل مع هذا الكيان الصهيوني لا الغاشم؟ الاسم المقرر بالجامعة ما كان يعرف هذول، كان اسمه المقرر على القضية الفلسطينية، قاموا ألغوها سنة 2009 ووضعوا مكانها حل محل مقرر قضايا عربية ودولية معاصرة. وقت اللي اجى كميل حبيب عميد كلية الحقوق كنت بعلم الماستر M2 بالفرع الأول، أعدت تدريس مادة القضية الفلسطينية بالماستر 2. وهيدا مسيء جدا إنه نحن نمنع طلابنا من، يعني هذه سياسة معروفة، يعني معروفة يعني ممجوجة ومعروفة هذه. أنا بال 2002 مع كل الكتابات اللي كتبتها عندي كتاب بعتز فيه اسمه السلم الإسرائيلي المسلح. السلم الإسرائيلي. السلم الإسرائيلي المسلح كانت فيه عن الصهيونية. الصهيونية قامت على القواعد التالية: إن تذويب اليهود في أوروبا أمر مستحيل، اليهود هم عرق مستقل، اليهودية ليس موضوع ديني ولا اجتماعي ولكنه موضوع قومي، إن تجربة اليهود بالاضطهاد على حسب رواياتهم جعلت منهم شعبا موحدا. هذه القواعد اللي أسس عليها هرتزل مشروعه لإقامة الكيان الصهيوني عام 1897 في بازل بسويسرا. طيب اجى وعد بولفور بال 2017، سبقته سايكس بيكو 2016 بال 1917. 1916. شو عملت الصهيونية؟ ربطت بين وعد يهوى التوراتي ووعد بولفور السياسي، صارت تستعمل أساطير توراتية لتبرير المجازر من جهة ولإقامة الدولة الكيان الصهيوني على أرض فلسطين. حتى أنه بعض المسيحيين المتصهيدين في الولايات المتحدة الأمريكية بيعتبروا أن إقامة دولة إسرائيل تهيئ المجيء الثاني للمسيح، وأنه هذه دولة إسرائيل 1948 هي تتمة لنبوءة توراتية. وأنت فيك تقول ضد الله؟ بس أنا دايما كنت أقول لك حتى بكندا بالجامعة أنه الله الرحمن الرحيم والعادل والقدير ما كان يشتغل ريل استيت، يعني يوزع أراضي، هذه الأرض لفلان وهذه الأرض لفلان، هذه سخافات وخرافات. ما في شيء اسمه شعب الله المختار. شعب الله المختار هو من يؤمن بالإله الواحد الرحمن الرحيم، هذا شعب الله المختار الموجود في المسيحية والإسلام. وعلى اللبنانيين أن يدركوا أولا أن الخطر الصهيوني على لبنان هو نفس الخطر الصهيوني على فلسطين، هو خطر وجودي. يريدون محق لبنان عن الخارطة، وعلينا التمسك بهذا البلد لأنه الضمان للفكر الحر، ولأنه بلد متنوع وفيه وحدة حياة بين اللبنانيين. إذا أنت كإعلامي الله يخليك لا تستعمل كلمة السلم الأهلي بحديثك، لأنه السلم الأهلي يعني الهدنة بين حربين، ونحن بدنا ننتهي من المفردات هذه. ما في شيء اسمه سلم أهلي، في سلام وبس. ما نستشرف الخطر الصهيوني على بلادنا. يعني بدك الناس تقرا. اولا ميشيل شيع اعتبر انه هذا الكيان يشكل خطر على لبنان دغري. انطونس عادي كان عمره 21 سنه يعمل استشرف الخطر. اجى بعد منه مين؟ شارميلك بال 49 وبعت مذكره للخارجيه اللبنانيه وقتها كان سفير فوق العادي في واشنطن. شو بيقول لك فيها؟ سياتي يوم لن يعين رئيس حكومه أو قائد أو وزير أو حتى مدير عام إلا بأمر إسرائيل. هذا عام 1949، يعني من 75 سنة. إيه طبعا من نشأة الكيان الصهيوني. هذا شارل مالك. كميل شمعون فتى العروبة الأغر، حكمته ذبحة قلبية بالأمم المتحدة كما يدافع عن القضية الفلسطينية. القضية الفلسطينية لا جدال حولها، لا جدال بالنسبة لنا، ونحن مع فلسطين لأجل لبنان. أنا هذا شعار رفعته بداية طوفان الأقصى، نحن مع فلسطين لأجل لبنان، لأنه خطر واحد. ولكن علينا أن نستجمع ونتعرف
إلى مكامن القوة في وطننا. المبادرة الفردية، التنوع، وحدة الحياة بين اللبنانيين، القوات المقاومة، التنسيق بين الجيش والمقاومة والأجهزة الأمنية، كانوا هيدا يعني ركائز القوة للبنان. وما فينا إلا ما نكون هيك. يعني والله أنا ما في هيا أعمل سلم مع إسرائيل، أعمل سلام مع إسرائيل. عبكرة لبنان بيروح لعند إسرائيل بيقول لها اللي بدك إياه خدي، بصير سلام. ما هيك عندما تتخلى عن مبادئك ومواقفك وإيمانك وعقيدتك، ما في أي من السلام مع إسرائيل. ولكن هذا لن يحصل. وأنا بدي شدد على الوعي عند جيل الشباب فعلا. مو بس بأمريكا، عندنا هون يعني بعرفوا من ولادي يعني كيف ربوا وكيف تعلموا السياسي وكيف بيعرفوا يناقشوا، وأوقات بيناقشوني وبيعذبوني. يعني مع إنه جيل الشباب اليوم أوعى مما نتصوره نحن. نحن ديمودي بالتكنولوجيا، هن صاروا يعني خبراء بالتكنولوجيا، بالكمبيوتر، بالمعلوماتية. صاروا بيعرفوا يجيبوا المعلومة وبيجيبوها من عدة مصادر تيتأكدوا. هذا الجيل اللي نحن بنعول عليه. هلا بالجامعة اللبنانية أنا آسف إنه طلاب الجامعة اللبنانية ما هم بواجباتها تجاه لبنان وفلسطين، للأسف الشديد. يمكن يقوموا يعملوا موافقة احتجاجية، ولكنها تو ليتل تو ليت. يعني كتير قليلة وكتير متأخرة. الجامعة اللبنانية فؤاد أفرام البستانة وغير فؤاد أفرام البستانة. حتى كلية الحقوق عميد تعتبر الكلية اللي بتخرج الكادر قادة الأوائل، المستقبل، قادة نخبة المستقبل. وقادة المستقبل. أين هي؟ اليوم الحزب الطائفي بيقول لك بيعمل وقفة احتجاجية، بس شو بيستفيد منها حزبي؟ ما قصتها حصص. ما هو شو بيستفيد الوطن؟ شو بيستفيدوا الطلاب؟ يعني فرق كبير. مرة زارنا وزير الثقافة القاضي الدكتور مرتضى، اللي أنا بشكره إنه أعلن طرابلس عاصمة الثقافة العربية. إجا زارنا بكلية الحقوق والموضوع ثقافي. أنا طلعت على المنبر وقلت له ماذا ينفع الإنسان المثقف إن لم يكن ملتزما بقضايا أمته ووطنه، وفي مقدمتها الصراع مع الكيان الصهيوني. هناني وشكرنا، واللي غيرت لي مجرى الخطاب اللي كان جاي يقوله. وبدي يحييه من هون يعني عبر منبر شو مجال الوضع. وتحية. ثقافة وطنية دفاع عن لبنان يا عميد، ما هيك؟ وانا من ثقافة المواطن انه يدافع عن بلده ايه قبل ما يكون بيفكر او بيقرا كتاب انه يدافع عن ارضه وعرضه وشرفه. كان في عندنا كتاب اسمه التربية المدنية لغوه. في ما يعلم تربية مدنية، ما يعلموا تربيات مدنية أو غير مدنية. عنا بضيعتنا كان يفوت الخوري عند ساعة الدين أسبوع، يرجع يجي الشيخ الأسبوع الثاني. ما كان حدا يترك الصف، لأنه كانوا يعلمونا القيم التي تجمع بين الدينين. اليوم وين؟ اليوم علمنا هالطفل انه يحط الزباله بالكيس برا. بالكيس برا. ما بتلاقي وحده بالسياره بياكل بذر وبيشتح البذر لبرا. علمناه ثقافه احترام الوقت. شو الوطن؟ شو قال جون شاك روسو عن الوطن؟ الوطن انه يكون في انسان ما يعوز انسان اخر، يكون في انسان ما حدا يقدر يحتكر لقمه الخبز اللي عنده. هذا الوطن. الوطن انك تعيش بكرامه، تعيش بكرامه، تبني دوله عادله وانسانيه، تبني دوله المواطن حيث يتساوى الناس في الحقوق والواجبات، ويكون فيها المواطنة الحقوقية، المواطنة السياسية، والمواطنة الاقتصادية والاجتماعية. يعني المساواة بين الرجل والمرأة. كيف بدنا نكون عم نلوم؟ واكيد في عتب على المواطن، بس حضرتك رجل حقوقي. نحن بلبنان أنا ما لمت المواطن. عم نعتب. أنا بقول تقاعس الدولة عن تربية هذا المواطن. الخيي بدي أقول لك مثل هلا طول بالك علي. سنة ال 66 أو ال 67
كانوا كنا أولاد طفال بدل يطعمونا جدري طعم طعم ضد الجدري. ضد الجدري. الطعموا كل مدارس لبنان فرديان، فرديان كل المدارس. كل المدارس. وجوا الممرضات على المدارس، كل المدارس بفرديان الطعم كل الطلاب. بالكورونا ما أذلوا الناس باللقاحات، صار بدك تعمل واسطة تتاخد اللقاح. ما هي في تقاعس. غياب الدولة جعل المواطن يحافظ على الحد الأدنى من حقوقه إنه يمرق يمرق عبر الطائفة. شوف يا أستاذ مالك، أوقات بيسألوني أسئلة الطلاب أو غير الطلاب إنه ليش اللبناني طائفي؟ بقول لأنه في غياب للدولة على كل المستويات، وهذا بيخلق مستشفى الطائفة، بيروح على مدرسة الطائفة، وبعدين على جامعة الطائفة. ما شاء الله عندنا جامعات هسه ناقصها يسموا KFC وماكدونالدز عندنا بلبنان. وبيلاقي شغل بس يتخرج من الجامعة عند الطائفة، بيفوت بيدخل بينضم إلى فريق رياضي تابع للطائفة، بيجيب قرض سكني من الطائفة، ويموت متمما واجباته الطائفية. طيب ليش؟ لأنه الدولة غير موجودة، ليست أولوية في حياة المواطن. لكن نحن بعكار عندنا كلام كتير نحكي، نحن بعكار عندنا كل المستلزمات الاقتصادية المنتجة، عندنا السهل والجبل، وعندنا القموعة للسياحة، ولك عندنا آثار. لك يا عمي عندنا آثار، لك قريبة لبعلبك، عرفت عندنا كيف؟ بطرابلس كمان. أكيد عندنا بطرابلس. عندنا بطرابلس. صار واحدا بيتشدق ومسؤول بالدولة أفقر مدينة على المتوسط، يقول لك روح انتحر، يقول لك روح استقيل من الحياة العامة، لأنه طرابلس أفقر مدينة، وهذه أحلى مدينة وأجمل مدينة على المتوسط. طرابلس وشعب طرابلس وأهالي طرابلس هيك بيعملوا فيها لمصلحة من؟ لمصلحة التقسيم؟ لمصلحة الخرائط الجديدة؟ لك شو ناطرين؟ هدول الحرامية شو ناطرين؟ هي مشكلة بالحرامية يا عمين، لأنه نحن لا بلبنان ما عملنا لا محاكمة ولا ايوه محاسبة ولا حدا انحاكم. اوكي وين وبصرت وزارة القضاء حكي؟ ضدهم. وين صحيح القضاء؟ يعني صحيح. حضرتك عم تخرج حقوقيين، وين إن يجي يحكوا هن يضغطوا على القضاء؟ ما مم. في مسؤول تحاسب انفجار، ما لأنه في تعيين مسؤول. القاضي بيجي من مركز سياسي، وبالتالي هذا القاضي مرتهن. في قضاة كويسين ولكن لا يتعدون عدد أصابع اليدين. في قضاة نزيهين لا شك، ومرق بتاريخ لبنان قضاة ومحامين من أرفع المستوى بالعالم. ولكن نحن اليوم في حالة انهيار للقيم، قلت لك على كل المستويات للأسف الشديد. لك صار حدا ما بقى يقول العدو الإسرائيلي. صدر بيان عن أحد الاشتباعات وقريه، وبالنسبة ل 1701 ما قالوا العدو الإسرائيلي، قالوا إسرائيل. صاروا بيستحوا يقولوا العدو الإسرائيلي، لقوا بيسمعوك إنه إسرائيل عم تستهدف مثقفين وأساتذة الجامعة لما يطلعوا على التلفزيون. راح ضل يطلع على التلفزيون وراح ضل ناضل من أجل فلسطين ومن أجل لبنان، لأنه هذا الإرث بيذكروا التاريخ يوما ما. التاريخ ما بيذكر، قليل يذكر التاريخ اللي وقعوا على اتفاقيات استسلام كانت نهايتها على مزبلة التاريخ، معروفين. عميد، من بعد أحداث 7 أكتوبر والمشاهد اللي عم نشوفها والخروقات للقانون الدولي والإنساني وللإنسانية جمعة، حضرتك وجهت الكلمة المعروفة اللي حكينا عنها. اليوم من بعد أكثر من 6 شهور على بداية نعم هيدي الحرب، وبعد ما عم نخسر كل يوم عن يوم شهداء نعم. عم يروحوا فداء لقضيتهم ووطنهم وأهلهم وعرضهم ايه وشرفهم، شو بتوجه كلمة لتلاميذك تحديدا بهذا الموضوع؟ الطلاب قفوا مع الحق والحق يحرركم، كونوا دائما مع الحق. وقضية فلسطين إذا في إنجاز بده ينحكى هلا عن طوفان الأقصى، إنها أصبحت قضية عالمية وعلى الأجندة الدولية. شاءت إدارة بايدن أم لم تشأ، شاءت إدارة ماكرون أم لم تشأ. وفلسطين تشكل كلمة الفصل بين الحق والباطل، من يقف مع فلسطين ويقف مع الحق.
يعني هذه أرض المسيح وأرض الإسراء والمعراج، ومن واجباتكم كطلاب النضال من أجل تحريرها. شكرا لك، شكرا لاستضافتك لنا عميد، شكرا كثير.